بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله في الدرس هذا راح نشوفوا لو troisième chapitre وفي الحلقة le deuxième chapitre sur les circuits magnétiques. Donc le plan de cours راح يكون de la manière sur la manière suivante. Utilisation des circuits magnétiques. نشوفوا يعني استعمالات تاع les circuits magnétiques. نشوفوا لي اوريجين اي بروبريتي مانيتيك دي ماتيريو، معناها نشوفوا لي ماتيريو مانيتيك منين يجوا الخصائص المغناطيسيه نتاع لي ماتيريو هذو منين يجوا. نشوفوا لي لوا دو الالكترومagnétisme، نشوفوا لا بوبين ان وايو دو فار، نشوفوا من بعد لي سيركوي مانيتيك اي اندكتونس، نشوفوا لي سيركوي مانيتيك اوريجين الترناتيف. على جال عندنا دي سيركوي مانيتيك en courant continu وعندنا ثان des circuits magnétiques alimentés par des courants alternatifs كيما les moteurs électriques كيما les transformateurs. دونك لازم نشوفوا مع الاخر الانرجي الكترومagnétique. دونك اليوم اشاك فوا ندو ان بوين باش ما نطولوش ونعالجوه. دونك راح نشوفوا وين نلقاو الاستعمالات تاع لي سيركوي مانيتيك. باغ اكزومبل نلقاوها في ليماجري ميديكال كيما اليارم اللي هو ايماجري بار ريزونانس مانيتيك. دونك في الحقيقه اليارم واش فيه اون غروند بوبين. دونك كي نقولوا اون غروند بوبين معناتها سي ان سيركوي مانيتيك. دونك اليارم ليماجري ميديكال elle est basée sur des circuits magnétiques. دونك حنا باش نقدروا نفهموا الفونكسيونمون تاع ليماجري ميديكال ولا باش تقدر تخدم ان سيستم تاع ليماجري ميديكال لازم قبل شيء تدرس les circuits magnétiques. Bon, هنا يقول لك l'appareil comporte un aimant de grande puissance, d'où le terme magnétique. معناه منين جاي IRM la partie magnétique يسبب la présence d'un grand aimant. La technique consiste à faire vibrer les noyaux d'hydrogène. معناه لازم نفيبريو بالشو magnétique تاعنا، لازم نكريو دي فيبراسيون les noyaux d'hydrogène qui composent le tissu. Tissu معناه الجلد تاعنا de l'organisme. النسيج خلوي. سي نوايو هذا لي نوايو هذا لي نوايو هيدروجين على بالنا بلي عندهم بروتون واحد. دونك ابارتير يولوا عبالكم لو سبين، عندنا لو سبين في لاطوم ديدروجين. دونك عندنا موان زا ولا ان زا هو. دونك عندنا لو سبين ريبريزونت ان مومون مانيتيك. دونك على حسب لوريونتاسيون دي زاتوم ديدروجين جينا ليماج من بعد. En vibrant, qui vibrent les atomes d'hydrogène, يبعثوا لنا des signaux. هذه les signaux vont être captés par une antenne, puis être transformés en images. معناها يجونا des signaux، وهذه les signaux représentent une image تاع le tissu تاعنا. عندنا une autre utilisation هو l'accélérateur des particules اللي جاي بين فرنسا، بين لا فرنسا و لا سويس. هو اون تري غروند بوبين، بيريمتر تاعها كبير بزاف الا ما خدتش الذاكره 2 كيلومتر. دونك عندنا دي بوبين سور لو بيريمتر هذا كاع يديك، ونكريو ان شو مانيتيك بور اكسيليري لي بارتيكول. الفايده واش هو اول ما خدموه pour démontrer l'existence تاع le boson d'Higgs. Higgs هذا سي ان سافون كيما نقولوا حنا عالم فيزيائي نتاع هو بريطاني. اثناء حل المعادله الرياضيه يفترض يحس باللي انه باش تكون كامله الامور تخص اون بارتيكول عندها تال كاركتيرستيك، عندها لي كاركتيرستيك هذو لازم تكون كاينه اون بارتيكول عندها سيرتان كاركتيرستيك معينين باش يقدر تكون لا فورمول هذه صحيحه، وسماها لو بوزون ديغز على اسمه. في 4 جويي 1962 بقات مجرد ايبوتيز حتى لو 4 جويي 2012. حنا هذاك الوقت كانوا يضربوا البندير. 2012 عن طريق الاصطدام اونتر دو بارتيكول كي يصطدموا دو بارتيكول يبعثوا لنا دي فوتون وزياده دي لونغور دوند. دونك على حسب لا لونغور دوند على حسب النوع تاع البارتيكول. دونك لو بروتون يبعث لونغور دوند، الالكترون يبعث
ومن بعد يلقاو اون لونغور دوند جديده اللي هي تمثل لو بوزون ديكس. دونك ومازال يديروا التجارب ليومنا هذا، يكسليروا لي بارتيكول ويديروا الاصطدام بيناتهم، وعلى حساب لو سبيكتر كيما نقولوا حنايا تاع لي ريون نقدروا نعرفوا لي بارتيكول اللي كاين، يكتشفوا دي بارتيكول جدد، يعرفوا الخواص نتاعهم، وهاد لي بارتيكول كي يلقاوهم يستعملوهم في استعمالات سواء طبيه سواء استعمالات اخرى. اذا قلنا لو غران اكسيلراتور دي بارتيكول سيتوي au laboratoire de CERN à la frontière franco-suisse près de Genève قريب لجنيف. لا ميز اون سيرفيس دو كوليزيونور معنا باش يديروا اصطدام كان في 2008. et son objectif initial était de prouver l'existence du boson d'Higgs. Le boson d'Higgs هذا بعد اللي يفسروا به لا ماس. دونك لي فيزيسيان بالك على بالهم، اللي ماشي فيزيسيان على بالوش، نتوما بكري تعرفوا لا ماس سي اون بروبريتي انترينسيك دو ماتريو. من بعد لقاو في الحقيقه باللي لا لو بوزون ديكس هو كاين ان شون تاع لي بوزون ديكس بهم اللي تقدر تمثل تفهم ليكزيستونس تاع لا ماس. دونك ما ولاتش بروبريتي انترينسيك. الفايده نقدروا نستعملوه في لي بالي مانيتيك. شوفوا معايا الفيديو هذا. دونك هنا واش عندي، شوفوا لو روتور يدور هكذا، يدوروا ان موتور بيان سور، مي ما نحتاجوش يعني ما كانش لوبريفيكاسيون، با دو فروتمون، زيرو فروتمون. دونك نقدروا نخدموا دي بالي مانيتيك فوق لي بالي au lieu des paliers classiques. Bon, un palier magnétique est un palier qui supporte une charge grâce à la lévitation magnétique. Les paliers magnétiques permettent le support de pièces mobiles sans contact physique. Donc sans usure. معناها ما كاش كاع لا بيرت، ما كاش التآكل تاع لا ماتيير. دونك تقريبا دير في الى يوم يبعثون. Grande vitesse. La seule limite de la vitesse est donnée par les forces de cohésion du rotor qui doivent rester supérieures aux forces centrifuges, typiquement de 40 000 tours par minute. Donc, nous pouvons نوصلوا حتى 40 000 tours par minute. Bien sûr, كي يكون عندك لي فروتمون، عندك perte d'énergie، عندك chaleur، عندك usure، عندك plusieurs pertes. Donc, à partir en utilisant des circuits magnétiques, راك تشوفوا دي بوبين اللي كيكريو دي فورس مagnétiques. نقدر نربح الفيتاس، نربح لارجون باش ما يكونش لي perte d'énergie، نربح بزاف امور. sans lubrification bien sûr. معناها نحافظ على l'environnement. باسكو على بالكم الفيدونج والزيت والمشاكل هذو كلهم يسببوا لنا دي بوليسيون. كيف نستعملوا لي موتور الكتريك كاع تعرفوا باللي عنده بوبيناج دونك سي ان سيركوي مانيتيك. لي ترانسفورماتور عنده دو بوبين دونك سي ان سيركوي مانيتيك. لي رولي سون دي سيركوي مانيتيك. باش انت تغلق وتفتح دي كونتاكت لازم لك اون بوبين اكسيتي. لو كونتاكتور، le démarreur, les disjoncteurs, disque dur, le train magnétique. Donc, تقريبا خاصة اللي يقراو électromécanique, tous les systèmes électromécaniques sont basés sur des circuits magnétiques. Donc, وين تروح راح تلقى لو سيركوي مانيتيك يتبعك، وماشي غير هذه، لو شو مانيتيك أصلا وين تروح يتبعنا. الضوء c'est une longueur d'onde électromagnétique. المهم هذه ce qui concerne l'utilisation. نحبس هنا باش ما نطولش. لا دوزيام بارتي نشوفوا لي زوريجين دي بروبريتي ماغنيتيك دي ماتيريال. شاك فوا ندو ان بوان هكذا باش ما نطولوش، منها تشوفوا عليه تفهموني، اللي يحب يشوفوا يقدر يعاود يشوفوا وتكون الامور واضحه. دونك شاك فوا ندو ان بوان ونتريتوه باش تكون الامور واضحه. اذا نتوقف هنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.